السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتنا لكم خوتنا المقنانجية، تحية لخونا ناصر تيفي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما عودناكم جبنا لكم كوبلات تسمى كاع تخرجوا باذن الله ما شاء الله. préparation، la santé، النقاوه، الشتله الشابه، كلش كلش ما شاء الله، ربي يبارك. شوف عندنا الكوبله رقم 1، ال mâle تاعها هذه في زوج ما بين les vieux تاع سوق عراس، شتله تاع الشرق بامتياز. 3 سنين خادمين محضنين اكسبتيو la bague. ال mâle كي يسخن يحل مهبول راه، ربي يبارك. grande taille، tête كبرى، كحلوش ما شاء الله. شوف femelle تو، ربي يبارك، عروسه والله غير اقل ما يقال عندها عروسه. هذه تكون محضنه في العشر في الدهام الزعكه وعاود تطلقها تولي ماكله براقه sec. البرد ياكسبتيو البرد ما شاء الله، ربي يبارك. 3 سنين. هذه الكوبله رقم 1. كوبله رقم 2 عندنا في ال parva، vrai parva. شوف ال mâle الله يبارك تاعك كيفاش داير، زربوط ربي يبارك. femelle فلفله حارة فلفله، petite taille، ربي يبارك عمي. عندنا الكوبله رقم 3، لما تشوفوا الفيديو تاعها مكتوبة طيب mâle غول ربي يبارك، bec noir يقتل ما شاء الرحمن. femelle تو ما شاء الله شيبة ربي يبارك فيه. femelle ما شاء الله شابة بزاف. من بعد تشوفوا الفيديو تاعهم مع بعض في كذا séparation، ربي يبارك. كاين trois couples، كوبلا رقم 1، كوبلا رقم 2، كوبلا رقم 3، ربي يبارك ما شاء الله. وعندنا ال coupleur هذا ربي يبارك كحلوش، bague 22، ما يخيرش راج كيف كيف، tête كبرى خرج الباب. هذا وليد ال coupleur، وليد الكوبلا رقم 1، bague 22 خرج coupleur ما شاء الله، زين la taille وال couplage ما يخيرش. مرحبا بكم في كل وقت، ان شاء الله تكونوا بخير على خير ودمتم في رعاية الله وحفظه. حتى البلبل وكاين وراك ما شاء الله. كوبلا هذه تباعت الله يربح مولاها، ناس مغنية. ومرحبا بكم في كل وقت.